يتعصب به أو لشيخه أو لإمامه ولا يتعصب لسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. بعض الناس تقول يا أخي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ويهز كتفيه وكأن المتحدث أحد، لكن قد تقول قال الإمام الفلاني، قال الإمام أحمد، ولا قال أبو حنيفة، ولا الشافعي، ولا مالك، فقد يكون عنده من الاهتمام أكثر من ما لم يكن عنده اهتمام برسول الله عليه الصلاة والسلام. على خلق على الإطلاق رسولنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. لا يجوز لأحد أن يفضل والدا ولا ولدا ولا زوجا ولا نفسا ولا صغيرا ولا كبيرا ولا الناس أجمعين أن يفضلهم في المحبة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أفضل الخليقة على الإطلاق حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم.